وقبل لا ادخل بالفيديو لا تنسوا تسووا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا جرس التنبيهات. شلونكم؟ شو اخباركم؟ هذا نحطها كلهن هيك نطبق النتس وهذا هيك نطلع فتح منه. ايه ويسوي والله صوته قوي. هسه يضحكون عليك على الفكرة هاي. يوسف يقول خلينا نسوي فيديو، نسوي عصير الايس كريم. هسه هاي الايس كريمات كلهن راح نفرغهن هنا بالخلاط ونخبطهن، طبعا اكثر من طعم هن مشتركات. لازم ينزل هنا ولازم هيك يسوي، ما يصير لازم ينزل هنا، لازم ينزل. اي نخلي بالخلاط، خلي الايس كريم بالخلاط. هي طبعا مايعه شوية، شوفوا هي اصلا نقاحه صاير عصير، بس يوسف ما يقبل الا بالخلاط. وهي الايس كريم يسووها بالعصير، بس احنا راح نعكس. لازم هذا. ايه ان شاء الله نسوي لكم فيديو، عندنا قوالب مال ايس كريم كامل عصير ونحطهم بالثلاجه. ايه يعني نسوي ان شاء الله. اكسر الكاميرا حط انا مو بدون من هون. لا بل شغله يقول اكسر الكاميرا لما تسوي بالخلاط. يا هل شو اسمه عبوده تحب الايس كريم اكثر طعم؟ شو اسمه الفراوله. انت يوسف اكثر طعم يا تحبه؟ موز. الموز. انت لارا؟ الرقي لون اخضر. الرقي لارا تحب، وعبودي فراوله، ويوسف الموز. لا orange orange orange. شنو هوي؟ شنو هوي؟ شنو؟ يلا لارا يلا، هسه راح نخلي اول وحده. اول وحده الفراوله. خليها كلها خليها كلها خليها كلها. ايه هي تصير قبطه. wow. ها ايه خلي بعد وحده، خلي بعد وحده. العلك يا معلم صدق تحكي؟ اي صدق احكي. العلك كلها نزلت؟ اي كلها العلك. خليه يشغل الخلاط، خليه ناخذ ذني منه حتى نشغل الخلاط. شغله هذا. الله صار عصير، صار عصير مال لارا. يلا لارا صبوا مالتيش حتى عبودي يسوي مالته بالعكس. افتحيه. ايه wow شكله صار خرافي. مو يوسف بين طيب؟ ايه مو انا شاطرة. wow ذوقي شوفي طيب. yummy. هسه علي من على يوسف، على يوسف ولا على عبودي؟ انت لا ما كبرنا صغير. صحيح احنا كبير صغير، هسه وسطاني. يلا هسه عبودي انت اختار، اختار اثنين وسوي. wow يوسف ننطي بس وحده، بس وحده ننطي والله. لحد اثنين؟ ايه ولا شو هيك؟ wow يلا لا بعد عبود بعد اخذ وحده، اخذ وحده بعد. هسه هاي الثانية، يلا عبود خليها. wow wow هذا مال عبودي صار. مجهز اشغل؟ ايه يلا بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. wow هسه صار اخيرا. يلا عبودي جابت قصوات له. هسه الدور على يوسف. صحيح حقك. يلا عبودي صب عبودي. wow صار ويا طعم علش مو؟ يلا جرب. خلي يذوق اشوف شلون طيب. yummy طيب. صار ويا علش، انا بعلش بحقه. طعم علش. يلا هذه خلصنا تصوير. هوني انت تسوي؟ ايه. يلا هسه راح نخلي يوسف. يلا اخذ السوفه، خذ يوسف. هاك يوسف. هاك شو قال؟ فرغها. هي الفكرة مالتك شلون ما نسوي لك احنا؟ بو شو خلينا نشوف. احنا ولا فكرة عندنا. يلا واحد انت زايد صغيرون انت، بس واحد تاخذ. شنو كيفك؟ لا كيف من؟ كيفي؟ يلا هي فكرتي. يلا فكرتك يلا دخل. يلا هذا مال يوسف. اوبا wow يلا خلصنا. يلا اشربه يوسف، اشربه. شو اشربه؟ يلا شلون يوسف نشغل؟ ايه. لا راح تنزل. يلا بسم الله. يلا كافي، صار عصير. يلا تعال يوسف صب. يلا يوسف صب العصير مالك، صب. راح تبدي. بديته كله. صب بعد، صب. wow يلا اشرب، اشوفه. طيب يوسف، يوسف يلا اشرب. ما شنو مسويها بابا، ما تريد عصير؟ عباد الحمد لله. شنو طيب يوسف؟ بلا. ها؟ بلا. حلوة الفكرة مال يوسف؟ ها؟ ايس كريم فتشين. الفكرة حلوة عبودي؟ بابا ليش ما تصير انت حكم وتذوقهن؟ يلا جيب خليني اشرب هذا مال يوسف كله واذوقه. اشرب شوية. اشرب شوية؟ ايه. كافي. عم تشرب انت. بيك. سويت لك شرطة. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا تدوسوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات حتى يوصلكم كل شيء جديد.